السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات Arabic Voices، طريقك لتعلم العربية. اليوم سنقوم بالتعليق عما قاله إسلام بشأن حياته، وسنقوم بشرح بعض المصطلحات والمفاهيم، وسنذكر بعض المرادفات المختلفة التي يمكننا أن نستخدمها عند حديثنا باللغة العربية أو كذلك في أثناء الكتابة باللغة العربية. فهيا بنا نبدأ، وتحديدا في الصفحة 29. يقول إسلام: مرحبا، أود أن أعرفكم بنفسي. يقول إسلام: أود أن، وهذه الكلمة كما هو مشروح في الكتاب يمكنك أن تستخدمها للتعبير عن رغبتك في عمل شيء ما. يمكنك كذلك أن تستخدم أحب أن أعرفكم بنفسي، أود أن أعرفكم بنفسي. يمكنك استخدام هذا المصطلح أو ذاك المصطلح، وهو ما استخدمه إسلام كذلك في السطر 8 عندما قال: حقا أحب أن أكون بالقرب من البحر. أود أن، أحب أن، يمكنك استخدام أيا منهما. بعد ذلك يقول إسلام في السطر 3: أو بالأحرى يجب أن أقول، أو بالأحرى يجب أن أقول مضى من عمري 20 عاما. يجب أن، وهذا المصطلح يقول معناه أنه لا بد وأن تفعل شيء ما، ولذلك يمكنك أن تستخدم كذلك لا بد أن. إذا استخدمت يجب أن أو لا بد أن كلاهما صحيح، مصطلحين مختلفين يمكنك استخدام أيا منهما. فيمكن أن تقول كذلك: أو بالأحرى لا بد أن أقول مضى من عمري 20 عاما. يجب أن أقول، لا بد أن أقول، كلاهما صحيح. بعد ذلك يقول إسلام في السطر 5، وهذا تذكير سريع عما بشأن ما قلناه من قبل بالفعل أسكن في مصر، في شمال مصر. أسكن، أقطن، أقيم في مصر، وهذا كنا قد شرحناه عندما تحدثنا عما قاله عبد الحق. عبد الحق استخدم أقطن في المغرب. هنا نقول أسكن، أو يقول إسلام أسكن في مصر. يمكنك أن تقول أقيم في مصر، أقيم، أسكن، أقطن، أي منهما صحيح. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى ما قاله إسلام في السطر 9. يقول إسلام: فأحيانا أذهب للسباحة، أحيانا فقط أجلس لمشاهدة البحر. يستخدم إسلام هنا ظرف الزمان أحيانا، وهذه الكلمة تشير إلى أن إسلام يقوم بأداء هذا الفعل بعض الوقت فقط وليس طوال الوقت. فربما يقوم إسلام بالسباحة مثلا مرتين في الأسبوع أو 3 مرات في الأسبوع، هذا يكون أحيانا. وإن قمت بأداء شيء ما بعض الوقت تقول أحيانا. أما إن كنت تقوم به طوال الوقت كل يوم مثلا فأنت تقول دائما، وهذا طوال الوقت. فأحيانا بعض الوقت، دائما طوال الوقت، وهذا ما استخدمه إسلام في السطر التالي في السطر 10. يقول: فالبحر يشعرني دائما بالأمان. فكلمة دائما هنا ظرف زمان آخر، ولكنه يدل على أن هذا الشيء يحدث طوال الوقت. أحيانا بعض الوقت، دائما طوال الوقت. أما إن كان شيء يحدث يعني مرة كل شهر مثلا، يعني إن كان إسلام يقوم بالسباحة مرة كل شهر مثلا أو مرة كل شهرين، فيمكنه أن يقول نادرا، وهذا إن كان الشيء لا يحدث إلا مرة كل حين. فدائما طوال الوقت، أحيانا بعض الوقت، نادرا قليل جدا. عظيم. هيا ننتقل إلى شيء آخر ذكره
إسلام في السطر 19 بالتحديد يقول إسلام: وبالطبع والدتي أيضا فهي أيضا ربة منزل ممتازة، والتي أشعر بالفخر كونها والدتي. أشعر بالفخر. فهذا الفعل أشعر، عندما تستخدمه تستخدم حرف الباء بعده لتصف ما تشعر به. أشعر بالفخر، أشعر بالأمان، أشعر بالراحة، وهكذا. عندما تستخدم الفعل أشعر تستخدم بعده حرف الباء لوصف شعورك. أشعر بالراحة، أشعر بالأمان، أشعر بالفخر، وهكذا. تذكر أن تستخدم الباء بعد هذا الفعل. عظيم. بعد ذلك يقول إسلام في السطر 20: لدي أخ 1 و4 من الإخوة البنات. لدي أخ 1. يستخدم إسلام هنا كلمة لدي. يمكنك كذلك أن تستخدم عندي. لدي أخ، عندي أخ، كلاهما صحيح. لدي أو عندي. في السطر 26 يقول إسلام هنا، وهذا مشروح في الكتاب: أرجو أن أكون هناك ذات يوم من الأيام. يمكنك أن تستخدم أرجو أن، أتمنى أن، أطمح أن، أتطلع إلى، آمل أن، أرجو أن، آمل أن، أتمنى أن. أيا من هذه الصيغ المختلفة يمكنك أن تستخدمها للتعبير عن رغبتك في أداء شيء ما، أو أنك تتمنى شيء ما. أرجو أن، آمل أن، أتمنى أن، وهكذا. وهذا مشروع بالتفصيل في الكتاب لاحقا. بعد ذلك وأخيرا نريد أن نعقب عما استخدمه إسلام كأداة للربط بين ما يقوله أو ما قاله وما يقوله بعد ذلك وبعد ذلك وبعد ذلك. وهذا وهذه أداة الربط هذه هي كلمة كذلك أو وكذلك. وقد استخدمها إسلام في أكثر من موضع أثناء حديثه. ففي السطر 31 يقول إسلام: وكذلك أحب تنس الطاولة، أو كما يسميها البعض البينج بونج، وهكذا. فيقول وكذلك أحب، وكذلك. وكلمة وكذلك تستخدمها لإضافة أمر آخر إلى كلامك أو إلى حديثك. يستخدمها كذلك في السطر 34 وهو يقول: كذلك لا أحب تناول الأسماك. يستخدمها كذلك في السطر 35 فهو يقول: أرجو أن أكون في يوم من الأيام مصدر فخر لأهلي ولوطني وكذلك ديني. فعندما يضيف أي أمر جديد يستخدم كلمة كذلك وكذلك. أنا أيضا أستخدمها كذلك في حديثي. لقد قلت كذلك لتوي. كذلك بالإضافة إلى شيء آخر، يعني عندما أضيف أمر إلى أمر آخر أتبع الحديث وأضيف أمر آخر أقول كذلك وكذلك. وأود الإشارة هنا سريعا إلى الاختلاف بين اللغة العربية واللغة الإنجليزية في استخدام مثل هذه الكلمات عند الربط بين جملة وجملة أخرى، والحديث بين أمر وأمر آخر. غالبا ما نستخدم في اللغة العربية نبدأ الجملة بأداة ربط، وهو عكس في ما هو الوضع في اللغة الإنجليزية. فأنت تبدأ حديثك مباشرة بذكر الاسم. ولكن إن لاحظت في اللغة العربية غالبا ما نستخدم أداة ربط، فنقول مثلا وكذلك وكذلك بالإضافة إلى ذلك. فإذا نظرت إلى ما قاله إسلام يمكنك أن ترى أمثلة كثيرة لهذه القاعدة. فهو غالبا يقول وأفعل كذا وكذلك كذلك. فغالبا ما نستخدم أدوات الربط دائما أثناء حديثنا. نبدأ
معظم الجمل بأدوات ربط، نقول نستخدم حرف الواو أو الفاء أو كلمة كذلك وكذلك أو أي أداة ربط أخرى. فهذا كان تعليقنا عما قاله إسلام، وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا التعليق. إلى لقاء آخر إن شاء الله نقوم فيه بالتعليق عما يقوله متحدثو اللغة العربية في كتاب Arabic Voices. ألقاكم على خير بإذن الله. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.